بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله نبداو لي غاتو تاع العيد. اليوم حتشوفوا معايا وصفه تاع لي سابلي بشكل مختلف، طريقه تقديم يعني جديده. ان شاء الله تعجبكم. هذا الصابلي يجي بزاف بنين، يذوب في الفم كما تعرفوا لي تبعوني. لي صابلي ديالي الوصفه ديالي اللي نعتمدها دائما، يعني وصفه ناجحه 100%. يجي يذوب ويقعد قد ما يقعد يزيد يطرى. دونك ان شاء الله تشوفوا الوصفه وتعجبكم، وان شاء الله تطبقوا هذا لو موديل في العيد ان شاء الله. شكل مبدل على اللي موالفين نشوفوه وتان بزاف بنين. ونستنى تطبيقاتكم في لو جروب ديالي في الفيسبوك وصفات شهرزاد اللي نخلي لكم الرابط ديالو تحت هاد لا فيديو. نبداو مع بعض. عندي 250 غرام مارغرين طريه، ندير لها قرصه ملح، وراني حاطه ديجا مغرفه صغيره لافاني. نزيد هنايا نص كاس سكر غلاس اللي نجوزو على الصفايه، الكاس تاع 250 مليلتر. نضرب الزبده والسكر مع بعض بالباتور حتى تولي لنا كريمه طريه. دايما طموا الحواف وعاودوا ضربوا بالباتور. نزيد هنايا 2 صفار بيض. انا الصابلي ديالي نخدمو غير بصفار البيض، جامي نحط فيه بياض البيض، هذا سر من اسرار نجاح الصابلي باش ما يتبدلش الشكل ديالو بعد الطياب. هنايا نزيد نكمل نضرب الباتور حتى ندخل البيض، ونزيد 2 مغارف كبار مايزينا ونص باكي خميره كيميائيه اللي نجوزهم على الصفايه. من بعد نزيد الفانينه اللي نكون صفيتها تاني، نزيد الفانينه غير بشويه ونجمع الخليط. ما نعجنش هاد العجينه، غير بصبعتيه حتى تولي لي عجينه طريه. العجينه تاع الصابلي خلوها شويه طريه، هاوليك القوام ديالها كيفاش يكون. من بعد نشد العجينه ديالي نخدم نحلها فوق طاوله العمل. نرش شويه الفرينه. انايا دائما كما قلت لكم نخلي الصابلي ديالي طري باش كي نزيد الفرينه ونحلها ما ياثرليش على القوام تاع العجينه. المبتدئات تقدروا تخدموا بين 2 ساشي اليمونتير ولا 2 بابي كويسون. هذه هي. هنايا نبدا نشكل الصابلي ديالي كما شفتوا الشكل ديالي. هنا عندي من تحت شكل دائري، ومن الفوق خدمت بهذا الطابع، هذا الاصفر اللي كنت تشوفوا فيه يعني راهو متوفر. دونك شوفوا الطابع يجي سوا مع هذاك الطابع الاصفر. كما انا هنايا هذاك لومبورت بياس جاني شويه كبير، دونك حوست على كاس اللي يجيني سوا مع لو مول ديالي هذاك الاصفر. هذه هي. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ونطبع الصابلي ديالي ندير نفس الحبات، نفس عدد الحبات المدورين، ونفسها بهذاك الطابع الاصفر. هذه هي الكميه تاع هاد المقادير اللي مديت لكم، يخرجوا تقريبا 23 حتى ل 25 حبه صابلي. يعني هنايا هاد الحبه راهي شويه كبيره باش ديروا في بالكم. نطبع كامل الحبات نحطهم في ان بلاطو يكون فيه بابي كويسون من الاحسن. نحط لو صابلي ديالي يطيب على 180 درجه تقريبا 10 دقائق ربع ساعه ماكسيموم يكون طاب. السمك تاع لو صابلي ديالي ما يفوتش نص سنتيمتر، يعني من الاحسن يكون 3 ملم. وهذه هي. من جهه واحده اخرى عندي هنايا تقريبا 3 مغارف كبار لا جولي، نزيد لهم نص مغرف كبيره جلوكوز. هنا الجلوكوز باش ترفدوه فاسيلمون لا بواط ديالو، غطسوا المغرفه ديالكم في ماء عادي ورفدوا به. نحطهم فوق نار قليله هادئه حتى يذوب هذاك الجلوكوز ويتخلط مع لا جولي. من بعد هنا نجيبو فوالا. عندي هنايا كميه من لي زاموند افيلي نكون حمصتها، لازم تحمصوه. ونحط عليها تقريبا مغرفه كبيره من الخليط تاع لا جولي والجلوكوز حتى ينطم لي شويه هذاك لاموند افيلي. الجلوكوز راهو يتباع في الحوانت كامل، قولوا لهم جلوكوز. هذيك لابواط تتباع 13 حتى ل 15,000. هنا تقدروا تستغناو على الجلوكوز، بصح يمد هذيك اللمعه ويقعد توجور طري هذاك لا جولي، ما تنشفش ما يطول لكم الصابلي. فوالا هاوليك لو صابلي ديالي بعد ما طاب. لو صابلي ماذا بكم تحمروه، ما تخلوش هكذاك بيض بزاف باش يشد لكم مده طويله ويعطيكم هذيك القرمشه. هنا هذا الشكل الفوقاني نرشو بالسكر غلاس، ندوز عليه ندير هكا طبقه تاع سكر غلاس بالصفايه، طبقه يعني لاباس بها باش تبان لنا بيان من بعد في الحبه تاع الصابلي.
من بعد نجيبو هنايا نكملو الشكل النهائي. نشد هذاك الحبه التحتانيه المدوره، نجوز عليها كامل مام الحواف ديالها، نجوز عليها بهذاك الخليط تاع لا جولي والجلوكوز. من بعد نجيب هذيك الحبه اللي رشيناها بسكر غلاس نبلاصيوها هكذا من الفوق غير بالعقل باش ما تقيسوش هذاك لو سكر غلاس. من بعد نزيدو نكملو نحطو هذاك لاموند افيلي، هذوك لي زاموند افيلي نستفوهم بالعقل. هنا نوصيكم يعني هذوك لي زاموند افيلي ما تعمرولهمش بزاف هذيك لا جولي والجلوكوز باش يبقاو يبانو ماشي يجي يعني هكا معجن. المهم نعمرو كامل هذاك الفراغ بلي زاموند افيلي بشكل منتظم هكا، ما ديروش طبقه خشينه باش تجي شابه، وهكا يكون لو صابلي ديالنا واجد. انا زدت له مع الاخر لمسه خفيفه هكذا تاع ورق الذهب، هذيك لا في دور راهي تباع 10,000 الورقه، كاين كيما هي فضيه وكاين البرونز، يعني سقسوا برك مول الحانوت. فوالا دونك هذه هي الوصفه تاع اليوم، صابلي بشكل بريستيج، ذوق ديالو بزاف شباب، مام قدامكم يجي بزاف هايل وبريزونطابل، ونبدلوا شويه على الاشكال اللي والفنا نديروها، و اون بليس ما يشدش كامل الوقت، يعني موديل بزاف خفيف. فوالا دونك ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه، ونتلاقاو في لا روسيت الجايه ان شاء الله.